بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله يا ظاهر يا مطهر يا لطيف يا الله يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجلي وآجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله يا ظاهر يا مطهر يا لطيف يا الله يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.
لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجلي وآجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله. يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله. يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله. يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله. يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله. يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله. يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله. يا ظاهر يا مطهر يا لطيف يا الله. يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله. يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله. يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجلي وآجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله يا ظاهر يا مطهر يا لطيف يا الله يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله سبحان العليم العلام لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجلي وآجلي
فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله يا ظاهر يا مطهر يا لطيف يا الله يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله سبحان العليم العلام لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجلي وآجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله يا ظاهر يا مطهر يا لطيف يا الله يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.
لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجلي وآجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله. يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله. يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله. يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله. يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله. يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله. يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله. يا ظاهر يا مطهر يا لطيف يا الله. يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله. يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله. يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجلي وآجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله يا ظاهر يا مطهر يا لطيف يا الله يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله سبحان العليم العلام لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجلي وآجلي
فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا ملك يا قدوس يا لطيف يا الله يا جبار يا متكبر يا لطيف يا الله يا محمود يا معبود يا لطيف يا الله يا رقيب يا حسيب يا لطيف يا الله يا ديان يا مستعان يا لطيف يا الله يا نبيل يا دليل يا لطيف يا الله يا قاضي يا عادل يا لطيف يا الله يا ظاهر يا مطهر يا لطيف يا الله يا كبير يا متكبر يا لطيف يا الله يا نفاح يا مرتاح يا لطيف يا الله يا باعث يا وارث يا لطيف يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله سبحان العليم العلام لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار يا غفار يا قهار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجلي وآجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به.